اكتب بقلمك ونكتب بصوتي، وقلمك وصوتي أثير للفنون، نجمع كلامنا في جملة مفيدة، ويبقى مداد الكلام ميكروفون. الميكروفون يكتب. الميكروفون يكتب بصوت ميسون فكري. صديقي المستمع، نتحدث في حلقة اليوم تحت عنوان المغنيسيوم عامل مساعد ل 300 وظيفة في الجسم، ونسعد أن يكون معنا الأستاذ الدكتور مجدي بدران، استشاري طب الأطفال وعضو الجمعية المصرية للحساسية والمناعة. أهلا بحضرتك يا دكتور. أهلا بحضرتك وبالسادة المستمعين. عنصر واحد يكون عامل مساعد ل 300 وظيفة في الجسم؟ وكمان الغريب ان المائدة الانسان في العصر الحديث اصبحت تقريبا خالية من المغنيسيوم، قليلة، ووجبات الانسان اصبحت تفتقد لهذا العنصر الهام. بدون المغنيسيوم لن تستطيعي ان تفكري او تستوعبي المعلومات او تسترجعي معلومات مخزونة في الذاكرة عندك. بدون المغنيسيوم لن تنقبض العضلات، بدون المغنيسيوم لن يدق القلب. يبقى مهم جدا ان احنا لازم نعرف كلمة مغنيسيوم ونشوف هو موجود في حياتنا وفي مائدتنا وفي بيوتنا ولا لا. المخ نفسه بيحتاج للمغنيسيوم لاستقبال الاشارات بشكل عام، هام جدا لتنظيم درجة حرارة الجسم، هام لقيام الكبد بوظيفته، خاصة التخلص من السموم اللي تدخل داخل الجسد، لتكوين الاسنان والعظام. نحتاج المغنيسيوم لنظل احياء، تستمر أجهزة أجسادنا قادرة على العمل. وظائف كتيرة جدا يدخل في تكوين العظام والبروتينات والأحماض الدهنية، تصنيع الخلايا الجديدة، تنشيط فيتامين ب مما يساهم في إنتاج الطاقة، القيام بعمليات التمثيل الغذائي، عامل مشترك مع الإنزيمات الأخرى في الجسم، امتصاص البروتينات وامتصاص الكربوهيدرات والدهون. إذن أهم الأطعمة التي تحتوي على أعلى نسبة من المغنيسيوم؟ قائمة طويلة جدا اللي فيها المغنيسيوم. بيبقى حضرتك عندك بذور البطيخ، بذور القرع، المكسرات، الفول السوداني، البقول، اللوز، بذور الكتان، السمسم، فول الصويا خاصة، الشوكولاتة السوداء، الأرز البني والشوفان، الأعشاب المجففة زي الكزبرة والنعناع والثوم والشبت فيهم، الموز، البطاطا والبطاطس، البامية، الذرة والتمر، كل الخضروات الورقية، الأسماك، ومش هننسى الخيار. إذن أغلب هذه القائمة يعني نستخدمها في حياتنا بشكل يومي تقريبا على الأقل عنصر أو بس بتبقى الكمية أقل، بتبقى الكمية قليلة. المفروض أن ننوع، ومفروض يبقى كمية معقولة شوية. وفي ناس كتيرة جدا، يعني في ناس ما بتاكلش، أعرف ناس كتير جدا نسيت كلمة بقول. والمكسرات هيقول لك سعرها، والسمسم ما بيخافوا منه، ومش كل الناس تعرف بذور الكتان او بذور البطيخ او القرع. والبطاطا والبطاطس بياخدوهم محمرة، انا عايزها مسلوقة بقشرها لو انت عايز تستفيدي فعلا. اذا هناك طريقة اخرى لتناول هذه الاطعمة حتى يتم امتصاص المغنيسيوم من الجسم. ولو قلنا البطيخ انا عايزه بقشر، ولو قلنا الورق يبقى انا عايز ورق طازه زي السبانخ او الملوخيه وكذا، وكل ورق كمان طازه زي الجرجير يبقى افضل. يبقى ده اللي خلى المائده شويه تختلف. واذا تم تناولها بطريقة اخرى هل هذا بتقل شويه؟ بتقل. إذن النسبة المثلى لوجود المغنيسيوم في الجسم إذا كان وجوده عامل مساعد لكل هذه الوظائف، نسبته قليلة جدا. هو مش زي مثلا الحديد، بتبقى قليلة جدا. بس مهم ان التنوع، ومهم ان احنا ناخده يوميا. المغنيسيوم بقى اهم كمان للمخ. ليه؟ لان بيساعد على الاسترخاء، فعن طريق زيادة الموصلات العصبية. في حاجة مهمة جدا سموها الجابا، والجابا دي هامة جدا. ده بيبقى موصل عصبي موجود في المخ بيسيطر على النشاط الزائد للمخ. يبقى عدم وجود الجابا هيخلي الانسان يفرط في العمل، يفرط في التفكير، يبقى عنده مجهود، يبقى عنده توتر، يبقى عنده جهاد. فده يبقى يخليه يبقى نوع من الاعياء.
وجود الجابة بيحجم النشاط الزائد المخ، بيخليه يرتاح ويصبح مناسب له ان هو يدخل في عملية الاسترخاء. نقص المغنيسيوم سبب رئيسي في القلق ونوبات الذعر. يقلل المغنيسيوم من هرمونات الاجهاد ويخليها ما توصلش. في هرمونات اسمها هرمونات التوتر، يعني واحد حد يزعلني وحد يخليني اكتئب، في بيطلع كيمياء الغضب. عشان كيمياء الغضب ما توصلش للمخ بيبقى لازم وجود المغنيسيوم ويحول دخولها المخ. المغنيسيوم نعتبره مضاد التهابات طبيعي، يحمي من الالتهابات بشكل عام. وبشكل عام لما بيبقى الانسان عنده التهابات، ممكن الالتهابات دي بيطلعها حاجه اسمها سيتوكينات الالتهابات، او نسميها كيمياء الالتهابات. في كيمياء يبقى في جسم عنده التهاب، في كيمياء الكيمياء دي بتاثر على بعض اجهزه الجسم من ضمنها المخ. يعني حد مثلا حد عنده اللوز، حد عنده التهاب رئوي، حد عنده مفاصل، بتلاقي مصدع متضايق، مش في المود، متغير. وفعلا هو ده بيبقى ليه دور، الالتهابات تؤثر على المخ. يبقى وجود المغنيسيوم بيقلل من تاثير الالتهابات على المخ بشكل عام، وده بيخليه القلق يقل والاكتئاب يقل، فقدان الذاكره احيانا بيحصل، واللامبالاه والتباطؤ الاستجابه والهيجان والقلق والعصبيه وعدم القدره على التركيز، او احيانا بيبقى التهاب جامد وعنده مرض عضال ومرض مزمن يفكر في الانتحار عشان نقص المغنيسيوم. في جديد بحاجه اسمها المرونه العصبيه. المرونه العصبيه معناها قدره الجهاز العصبي بشكل عام خاصه المخ على العوده لطبيعته قبل الازمه، قبل الحادثه، قبل المرض. فعلا ده وجدوا ان المغنيسيوم من الحاجات القليله جدا في الحياه اللي ممكن تخليني انا ارجع لطبيعتي تاني واسترجع قوايا واسترجع وضعي، وبيسموها دي المرونه العصبيه. إذن دكتور مجدي، بعد الخروج من شهر رمضان المبارك واختلاف مواعيد الطعام والشراب وبالتالي بعض الاختلالات التي تحدث في الجسم، روشتة من حضرتك تقدمها لنا الآن لتعويض كل نسبة المغنيسيوم التي فقدت أو التي لم يتم تناولها بشكل صحيح في هذا الوقت. بشكل عام كل يوم نحاول ان احنا ناكل اكل طبيعي، ونحاول ان احنا نرجع تاني للاكل الطازج اللي مش ديليفري او فاست فود، اللي مش مجمد، اللي انا بحضره بنفسي واخلي اكثر من فرد يشتركوا فيه عشان يساعدوني، ميبقاش فيه مجهود. وان احنا نحاول دايما ما ننساش كلمه بقول طازجه. يبقى انا اخدت الفول بشكل عام او اي مشتقات بقى البقول، عدس، فاصوليا، ولازم يبقى معاها سلطه، ولازم السلطه يكون فيها حاجه خضراء. والخيار طبعا هم شاطرين في الخيار بس هنكتر من كلمه خيار. وجود الخيار مع المغنيسيوم هو هيديني مغنيسيوم نفس الشيء، وهيديني كمان حاجات تانية تساعد على قلنا المرونه العصبيه. هيديني مركبات جديده ما كناش عارفينها، حاجه اسمها الكامبيفيرول، وحاجه اسمها اورينتين، وحاجه اسمها الفيتسكين وفيستين، مجموعات كبيره جدا، والابيجينين والكيورستين. الحاجات دي كلها موجوده في الخيار، وفعلا طلع انها مضاده للاكسده. صحيح بتحميني من الشوارد الحره والسرطانات وغيره، بس فعلا بتفيد المخ وتفيد عمليه التاقلم على التغيرات اللي بتحصل في البيئه او مع الامراض. يبقى مش هننسى بقول، ومش هننسى مكسرات لو نقدر، او فول سوداني، ومش هننسى برضو كلمه الاوراق الخضراء. وحتى لو عايز تحط اوراق اللي هي نعمل شاي الاعشاب، حطي نعناع، حطي شبت، حطي بقدونس مغلي برضو كويس. وبرضو يا ريت ان احنا نبعد عن تقشير الخيار. تقشير الخيار يبقى برضو من الحاجات المستحبه ناخده بقشره. ووجود برضو حتى القشر بتاع الخيار ده بيفيدني، بيديني الياف، وبيديني نوعين من الالياف. في نوع بيدخل يعمل لي زي المظله في القولون والجهاز الهضمي، فبيمنع ارتفاع السكر والدهون بعد الاكل ويرفع المناعه ويقلل من الحساسيات. ونوع تاني بيبقى عامل زي الجل داخل الامعاء، فبيخليني احس ان انا شبعان فما اكلش كتير، ويفرمل ارتفاع الوزن. عملنا الحاجات دي كلها ومنعنا حاجه مهمه جدا زي التدخين، لان فعلا في دراسات حديثه بتقول التدخين يقلل المغنيسيوم، ودي خطيره. يبقى ابعد عن الحاجات دي كلها، ما تضيعش 300 وظيفه انت ممكن تاخدهم بسهوله لو في مغنيسيوم في الاكل عن طريق ان انت تدخين. والتدخين كمان بعد رمضان مهم جدا، لان التدخين يعرقل عوده الجهاز الهضمي لطبيعته. ليه؟ لانه بيأثر على التذوق بتاعي. فممكن انا عندي سكر ما احسش الحاجه فيها مسكره احط سكر زياده. انا عندي ارتفاع في ضغط الدم مش هحس ان انا احط ملح زياده. يبقى ممكن التدخين يخليني
تسوء حالتي في مرض مزمن. 2 ان هو بيزود عندي القرح، ويزود عندي التهابات اللثه، ويزود عندي مشاكل في الهضم، وبعد كده ممكن يعمل لي حتى في الامعاء نفسها، يقلل من الدوره الدمويه جواها، يقلل من امتصاص الفيتامينات، يقلل من مضادات الاكسده، يزود من الالتهابات، يزود من الزوائد، يزود من بعد الشر السرطانات. كل الحاجات دي فعلا بيبقى التدخين يؤخر عوده الجهاز الهضمي لطبيعته بعد فتره الصيام. صديق المستمع، تعرفنا في حلقة اليوم عن عنصر المغنيسيوم كعامل مساعد ل 300 وظيفة في الجسم، وأيضا على أهم الأطعمة التي يوجد بها المغنيسيوم. وسعدنا باستضافة